الجميلة من الله طلبت إلقاء قصيدة صغيرة للشهيد، وأنا من عادتي لا أرد طلب المواهب الصغيرة. فضلك. الشهيد الأولاني، الشهيد شرطر لإسمه لسه بيرن فلان، كان سعيدي وبور سعيدي كان شبه قمح في غطار، الشهيد اللي أنا كاتبه مصر في شهادة ميلادي، الشهيد أبو نعش طاري بلادي ما يحرم ميلادي، الشهيد اللي الأنامل تحته بتيتم ولادي، أنت أعلى سور بنيته والزمن على غفلة هلته، كنت لعب كورة مني زي ميسي أو رونالدو، قلت لما العودي ميت هلتقيت في الضهر سبب، لسه ريحتك ياللي وطنك لما عادك من دماغ تصدر له عرضه، انت اول حد تبت على الجذور وسقاله فرعه، انت اول زرع زرعه، وانت اول جمع جمعه، وانت اول بصرية، وانت اول لحن سمعه، من نوم الله يا ولدي انت خلوا الريح تقشقش كل حاجة جت في يدي، اللي خلوا الدنيا تتهز فوق دلوعي وفوق دلوعي، اللي خلوا الدم بركة من قطر لكلاب امريكا، للشياطين اللي فضلوا يمثلوا دور الضحايا، اللي لابسين ثوب ملايكة وهم في الاخر بغايا، اللي فوق صدر رزايا كلهم في الدم شركاء، اللي فاكرني عضاتي لما سهم الجرح ينفد من حشايا لحد باطي، لما اشوفك ليا وانت راجع من شارع الكتاف، اللي فاكرني هخاف، اللي فاكرني هقول لك جيت ورحت بس ابوك يا ضنايا راجل قلبه اقوى من البراجل، والخبر لو يبقى عاجل يا ما دقت يا ضنايا فوق دماغه الف طن، وانت بالسكيتي ميت الف نغروطه بجرستك والعيون بالدمع سايله، كلنا نمشي ما نمشي بس تفضل مصر عامله، كلنا نمشي ما نمشي بس تفضل مصر عامله. شكرا جميلة يا طلع. اعتقد انك تدربت على هذه القصيدة كثيرا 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 عن قصيدة الليش التي أتمنى أن تحفظيها بصدق.